ولك معوق وتدرس، شو تريد تصير مثلا؟ طيار؟ حسون، انت اخوي، المفروض تحفزني، ما يصير تحكي وياي هيك. اخوي؟ ولك انت استحي منك، من وجود جماعتي احتار بيك وين اوديك. انا استحي منك، خاف يجون يشوفونك يضحكون علي. ليه يضحكون علي؟ اكو واحد يضحك على امر الله، بس خليها ببالك، رح يجي يوم وتفتخر بي. افتخر بيك؟ ولك انا بابوك ما مفتخر، افتخر بيك؟ ربي، هذا امرك، ما نعترض عليه. كيان، ليش تبكي بابا؟ هاي مو ضربك هيك. ها بابا، لا، ما بي شيء، ما بي شيء، بس باكر عندي امتحان وانا ما حافظ. لا تكذب علي، شغل ثاني هذا الطبع مال واحد ضاربك راشدي، وماكو غير هذا النذل اخوك. اي اخوك عمره ما حبك، بس انا اعرف شلون اتبنى. بابا بابا بابا، ما لحقت عليه، لا حصل مشكلة من وراي، يا الله. حسون، حسون، حسون. ها بابا، شكو صيح؟ شكو؟ ها؟ لا، ماكو شيء.